السلام عليكم، أنا أخوكم عبد الله طارق، أحييكم جميعا. بالبداية أتمنى نصلي على النبي محمد وعلى آل محمد، الراحمون يرحمهم الله. بعد مناشدة من امرأة ومن عدة رجال وجود قطط صغيرة داخل بيت مهجور، وللأسف عديمي الإنسانية والرحمة قتلوا الأم وتركوا الصغار تصارع الموت داخل المكان المهجور. الحمد لله اتجهت للمكان ودخلت وبحثت عن القطط وعثرت عليها بالكامل. كانت القطط تصارع الموت وتلفظ أنفاسها الأخيرة، والحمد لله نقلتها للبيت ونظفتها من الأوساخ، وكانت القطط جدا متعبة وجائعة، وقدمت لها الطعام بدأت تاكل. أحبتي الطيبين، الحمد لله هنا بعد فترة من الإنقاذ الحمد لله القطط بصحة عالية وأصبحت بمكان آمن داخل المحمية. بفضل الله هاي الحيوانات عاشت. أتمنى من الكل عدم الاعتداء على خلق رب العالمين. الله خلق هاي الحيوانات تتكاثر وتعيش، وهاي هي بيئتها. من تقتل أم تذكر هاي الأم عندها صغار وهي طالعة تبحث عن الطعام حتى يرضعون صغارها ويعيشون. تجي تقتل الأم بدم بارد. الله يهدي الجميع.